المشاهدين فاصل ولسه مكملين، استنونا. القرف اللي انت عملته ده هيطلع في الحلقه؟ يا راجل عيب، يا راجل، يا راجل عيب، بس يا راجل عيب، يا راجل، ده انت المفروض مطرب. ايه اللي انت بتعمله ده يا شيبو؟ انت بتهد نفسك بالنكد اللي انت بهد بتعمله. نفسي؟ طبعا. ليه بهد نفسي؟ ايه اللي انت بتعمله ده؟ على فكره اظبط. وبعدين انت لما تعمل برنامج وتبقى انت مذيع وانا جيت عشان اجاملك، واخد بالك انت عشان انت صاحبي، ما ينفعش تعمل اللي انت بتعمله ده، ما ينفعش. انا بظبط الدنيا يا خالد، هو ده اللي واكل اليومين دول. يعني ما كفايه سكت على كذا حاجه، وعلى الاخ اللي انت جايبه